اني توأم ابو شاهين. احتاجك بعد 6 اشهر، مو انا تواصلت وياك، بعد 6 اشهر احتاجك، يعني لازم تطلع جولات ميدانيه بغير محافظات ان شاء الله. امر بخدمتك انت والعراقيين على راسي. لا ردع المخالف وزجر غيره، لازم تسوي هاي الحركه. صار امر سويها لردع المخالف وزجر غيره يا شباب. عافيه. البارحه فاتح لايف اني بالليل. اي صديقي جايب ويا تريلات 2 مال فراوله. اي من البارحه لليوم اكلت تريله ونص، وهذا بقى نص عندي. بالعافيه بالعافيه. الله يعافيك يا حبيبي. شنو الجولات الميدانيه اللي جاي يسويها هسه حاليا ببغداد؟ سمعت البارحه الجسر مال جسر الائمه شويه معوج، المحجر مالته ضربه كله رجعه. اي قبل فتره اني رحت يم ولد صديقي باربيل، هاي الضربه مال مسبح ومال جسر، اذني 2 ضربتين. حبيبي الحب والفنان هيثم يوسف، تحياتنا لك. احباب الروح جرحوني راحوا لبعيد خلوني، تحياتنا لك حبيبي هيثم يوسف باللايف، سلم عليك. حياه الله على راسي. اي مال مسبح ابو علي رحت الاربيل يا ولد صديقي احمد الاغا من بيت الجاف، حياه الله وحيا الله اهل كردستان والعراق كلهم على راسنا. بيتنا ثاني يوم طلعنا للسليمانيه للمزرعه مالتهم، المزرعه فوق جبل ما نقدر نصعده بسياره الا طرنا بطياره عاليه، اتصلت على طياره من بغداد اجتني لراسي، عرفوا لي جاي اسولف. الطياره صعدنا بيها بي 52 سنزل 21 لو 22 بي 52. زين. الجناح الثابت تقصد عليه؟ نعم هاي الشيء فرقتين او 3 فرق سوا. خليته يصعد، بس السيارات تقدر تصعدون بيها، سيارات خلون بيها، سيارات دبابات كل شيء. ما خليته ينزل هيك، ردته ينزل هيك، اريد اشوف السياقه مالته والفن ماله. نزلنا ما طول عليك، وصلنا الفجر، نمنا عندهم بالمزرعه بنايه، نمنا قعدنا عفتهم، انا طلعت بوجهي لان تدري قوات خاصه يعني الا من الصبح يسبح. صح. اكو تله بصف المسبح، صعدت عليها ضربت رجلي ارد اذب زرق، نزلت لان كانت بارده، صاير المسبح كله ثلج. هاي الضربه شوفتك اياها، مو بس مال الجسر، مال الثلج. والله تعال شوف، والله قربها. هاي الضربه مبينه. اي والله. اي اخوي. اي الثلج اتطشر بالنص، وين طخ راسي. طبعا بالمناسبه المسبح عرضه 55,000 متر، الله لا يكذبني، والقاع مالته 58,000 العمق. وانا من ننزل للعراق انت وهذا الشاب صديقنا احمد، لازم كل واحد يطلع بمحافظه على مود ما واحد يعرف ابو شاهين الصدق، راح اجيب لبسه نتفق عليها 3. صار من عيوني. لبسه نتفق عليها 3 حتى هنا يصير جروب العالم، هنا يصير جروب، هنا يصير جروب، لحد ما انا اكمل شغله وارجع لالمانيا.